السلام عليكم شباب. طبعا هسه اخذنا موافقة من وزارة الشباب والرياضة بخصوص انه راح نسوي تحدي او نصور داخل ملعب المدينة. طبعا هسه قاعد احضر للتصوير، عندي مقطع كوميدي راح اصور وحدي بالبيت، راح اصور مقطع سكتش بسيط، يعني مقطع كوميدي. خليكم اشوفكم الغراض. هاي الاضاءة على مود التصوير، وهاي ال neck mic والكاميرات، وهاي البطاريات، وهذا ال stand، هاي الجنطة. طبعا صار هواية ما مستخدم المايكات والهاي، يعني صار هواي ما مصور اصلا. مرة راح اربط بهذني الاثنين وراح اعوف هذا، لان انا وحدي راح اصور، وهذا راح يصير بالكاميرا وهذا راح يصير يمي. هذني مالات راح اربطهم الوايرات. تمام. هسه ربطت المايك، بقى بس اشغله. اشتغل. شغل هذا الثاني. اشتغل الثاني. هسه شو نسوي؟ يبدأ التسجيل. بدأ التسجيل. نجرب الصوت. الو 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 الو. هسه عندي مشهد هنا فوق راح اصوره من هنا من الغرفة يعني، وخليت الاضاءة هاي والكاميرا هنا من بين الكاميرا اللي اضاءة قبالها. عندي هذا المايك لحد الان انا ما مسجل بيه، يعني جبته ولي هسه ما استخدمته لان حاسبه بعدني ما جايب، وهاي السماعة هم بعدني ما مستخدمها. هذا كتاب الرياضيات مالتي، ان شاء الله هاي السنة راح ارجع ادرس. شباب، طبعا اللي عنده فيديوهات ويريد يدز لي اياهن، يعني مقاطع كوميدي او فيديوهات اسوي عليها ردة فعل، او فيديوهات مال تيك توك، يعني يحبون اسوي عليها فيديوهات، فكلها دزوا لي اياها على حسابي مال الانستغرام، الرابط مالتها بالوصف، وال user هذا مثل ما تشوفوا قدامكم راح تلقوه بالوصف همات موجود. تمام. بس كام تشلبت؟ شبيك؟ ولهنا أنا راح ينتهي الفيديو. طبعا قاعدين تشوفون بالفترة الأخيرة قاعد شوية أطور بالفيديوهات، وقاعد يعني كل فترة أنا قاعد لكم كل مقطع أرجع أنزل فيديوهات بعد أقوى، ونزلت هسه قاعد أنزل لكم هاي الفيديوهات، وإن شاء الله الفيديوهات الجاية بعد أقوى، سواء مقاطع كوميديا أو غيرها من المقاطع، إن شاء الله تعجبكم كلها. فأتمنى تكتبون لنا رأيكم بالتعليقات، شنو رأيكم بهاي المقاطع اللي قاعد أنزلها هسه. تمام، ولهنا راح ينتهي الفيديو، أشوفكم فيديوهات جديدة، مع السلامة.